البحر واعر، والله الا مخير. هاد البحر هذا ما عمرنا جينا ليه، اول مره كنجي ليه كنشوفو انا. غزال. كنطلب ربي يحيد لينا هاد الوباء هذا، وبلاد باش يكون مطلوق من هنا الصيف ان شاء الله. يجيو صحاب برا ويجيو بلادهم. بلادنا فيه ما يتشاف، لا في البحر لا في من غير البحر. الرملة بحال الدهب. السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير، تكونوا في صحه جيده ان شاء الله، كل ما كنتمناو. ايوا الله يهز علينا هذا الوباء هذا. نتوما شديت لكم اليوم البحر غزال والجو زوين مبرد. ها نتوما تشوفوا زرق. انت الحماق على شي حاجه سميتها البحر. ها بنتي غير ما جاتش مو كان جات كانت تقول لي نعوم ماما. كتحماق على البحر حتى هي. واخا كاين اللي ما عندوش مع البحر. انا كنحماق عليه. دابا مره واخا كاع في البرد كنجي ليه مره كتجي ليه سبحان الله العظيم كتنسى كلشي ديال الهم الدنيا. ها شي الصياده هنايا ساكتين صياده. اشنو بغيتي تعوم؟ غندبر لك على الشرطة. شوف الطوموبيل واش فيه شي. غزال والله الا واعر هاد البحر هذا. هيك اول مره كنجيو لهاد البحر. والله ما عرفتش كاع انا سميتو البحر سميت الصخير. لا تكون عندي واقع شي سميه كيقولوا هادي سيد العابد ولا ما عرفتش كيقول. لا غزال. ان شاء الله الا باقي العمر ان شاء الله الصيف نجي ليك شي نهار عاوتاني نبدلو البحر. يلا سير تعاون. مشى خيط الشورت ورمضان نمشي ندخل شي شغل باش نشرب. دير شي سكوتش في فمك وتلاح، ولكن غيدخل لك ليفك عاوتاني. هي غير مغامرة وصافي. مسكين. غتزلق ليه رجليها مشى. لا غير مغامرة وصافي، راه شجر بحالو اللي راه باع. لا بغات هذاك هو اللي بغا لها. بغات هذاك دابا تجرب هنايا. كانت تاكل مسكين.